2019 بعد العاصفة الثلجية اللي ضربتنا البارح. اليوم الدنيا مشمشة، هذا هما الأجواء ديال كولورادو هكا كتكون مناطق الثلج. المهم هاد الثلج هذا اللي عندنا في الطوموبيل هذا ممنوع تسوق، والثلج عندك هنا فوق الطوموبيله لان يقدر يدورونجيك نتايا، يغطي عليك الطريق ويديرونجي الناس اللي موراك. لهذا يقدروا البوليس يحبسوك ويديروك بروسي. الثلج كيبدا يطير وكيحجب الرؤية على السائقين اللي جايين موراك. اليوم الشمس حارة.